السلام عليكم، مرحبا بكم على وصفات ادم. نتمنى ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم تكون الفكره تاعي تكون تعجبكم عفوا. ولي ماشي مابوني نقول له يابوني ويتفاعل مع القناه تاعي باش تكبر لاشين تاعي. ما عليه غير كليكي على وين مكتوبه ابوني، يعني وين كاين الجرس. اليوم حندير معكم زوج وصفات. الوصفه الاولى نديرو ماسيدوان، على بالي كاع تعرفوا ديروا ماسيدوان، بصح انا حبيت نعطيكم فكره كيفاش حبيت نقدمها. وواحد الخبز بالججرانيه، هو خبز سوري. نبدا دابا معكم ندير لا ماسيدوان. انا راح نستعمل هادو لي فيغين، هادو الكيسان، راح نديرهم زعما اون سالاد انديفيدوال. واش عندي مايونيز، زيتون كحل، عندي حبه خيار قطعتها ماشي حبه كامله، مقصوص تاع خيار قطعته هكذا، عندي مايس، عندي كورنيشون، وعندي لو طون، وعندي روز كنت غليته، والبيض مشرشم قطعته دي بتيت غونديل. دوك نوريكم كيفاش قطعتهم هكذا دي بتيت غونديل. الحاجه الاولى اللي راح نديرها هنا، ما درتش زوديه، حبيت برك ندير مكونات قليله. ندير لا مايونيز في الروز، والمايونيز البنات انا خديتها في الدار. نخلط لا مايونيز مع الروز تاعي. حبيت نبدا بها هي الاولى باش نحطها تبرد مليح في الفريجيدار. ودوك نعرض لكم كيفاش نديرو المونتاج تاع لي فيغين تاعنا. ودوك تلاحظوا باللي كي ديروها هكذا في دي بتي فيغين، يعني كيسان صغار، تعرف تشوفوا باللي تتكل لنا لا سالاد خير، ما سيدنا تتكل خير وخير. الحاجه الاولى اللي راح نديرها، راح ندير المايس تاعنا. ندير اون كونتيتي تكون شويه لاباس بها، فوالا. وندير الرز، ماهيش تبان لكم قدام، فوالا هكذا راكم تشوفوا. ونرصها مليح. نمسح الجناب تاع الكاس باش تجيني خدمه بروبر، باش لي كوش الاخرين يبانوا معايا. ديجا هكذا راهي واضحه معاكم. واش راح نزيد لها؟ راح نزيد لها دو طون، يعني طريقه سهله. فوالا. نزيد لها اون كوش تاع الرز، نسيي من نقش لي بور باش تجيني خدمه نقيه. خلاص ديجا هكذا. ونزيد لو كورنيشون تاعي، انا ولادي يحبوا الكورنيشون يموتوا عليه، سي بور صا راح ندير زعما ندير بون كوش تاع الكورنيشون. مامو بالعربيه يسميوه الخردل المخلل، اللهم ما كذبنيش ربي، ولا عدت غلطه قولوا لي. فوالا هكذا. ونزيد نكوش تاع الرز، يعني طريقه سهله، انا برك حبيت نشارك معكم الفكره نتاعي. وهكذا صدقوني باللي الكاس كي تحطيه في الطابله ينتكل. فوالا. دوكا من الفوق واش راح نديرو؟ ها هو ديجا كيفاش لو مايس، الروز، دو طون، الروز، كورنيشون والروز. دوكا نجيب حبه تاع البيض تاعي اللي قطعتها اون غونديل، والتزيين
اختياري كما قلت لكم، كل واحد يتفنن في التزيين تاعو. نجيب حبه زيتون، نحطها في الميليو، ومن بعد نجيب لا مايونيز تاعي. بريفير نديرها في اون بوشادوي باش تعطيني دي فيل فين. فوالا دوكا درت شويه تاع مايونيز في بوشادوي، درت لها ثقبه صغيره ونزينها هكذا. فوالا، وكيما قلت لكم التزيين الفوقاني تيا واش حبيتي ديري. تقدري تعوضي الكورنيشون بزروديه، بون بصح الطون لازم. لا المايس، شوف انا دوك نكمل كامل لي فيغين اللي عندي ونولي لكم باش تشوفوهم كاع كي نكملهم. انا راحت لي الهضره، كي نكملهم تشوفوهم كيفاش جاوني، ما تروحوش بعيده. هو الشكل النهائي تاعو كيفاش جاني. هنا تفكرت بلي عندي البيطره، شوفوا كيفاش قطعتها بلامبورط بياس تاع الكاطو، كشغل دي بتيت فلور، زدتها من الفوق. شوف، نتمنى ان شاء الله برك تجربوها وتردوا لي بالاخبار، ماشي على البنه باسكو البنه بون كاع تعرفوا ديروا لا ماسيتوان، نقولكمش ترجعوا لي برك الخبر اسكو كلاوها ولا ما كلاوهاش. هذه على بالي انا نحطها في الطابله، على بالي بلي تنتكل. دوكا نولي لكم باش نعطيكم مقادير تاع الخبز السوري تاعنا تاع اليوم. نعطيكم المقادير تاع الخبز السوري تاعنا. هنا عندي حبه تاع البيض، عندي الملح، الخميره، عندي كاس حليب وكاس تاع الماء، وعندي نص كاس تاع الزيت، وعندي سكر وفارينه والخل الابيض. الحاجه الاولى اللي غنديروها الكاس تاع الحليب والماء يكونوا دافيين. الكاس الاول وانتم تقيسوا بالكاس اللي حبيتو، المهم تقعدوا تقيسوا بنفس الكاس. نزيد الزيت، ونزيد الحبه تاع البيض، نزيدو المغرفه تاع الخل الابيض، المغرفه تاع الخل. نسحقوا 2 مغارف كبار تاع خميره بصح يكونوا ممسوحين. فوالا هكذا، الاولى الثانيه، ونزيدو 2 مغارف تاع السكر. الغرفه الاولى والثانيه، ونخلطهم. نحيد الخميره، نخلطهم ونخليهم 10 دقائق. لازم حتى الخميره تاعكم تشوفوها طلعت. فوالا، دونك انا نغطيها ونخليها تطلع. كي تطلع ليا نولي لكم باش نديروا باقي المكونات. فوالا البنات، شوفوا لازم تتفاعل معكم هكذا، يعني هذه المرحله يعني مهمه، اللي اوبليجي. كي تولي هكذا دوكا نزيدوا لها الفرينه راح نحتاجو 5 كيسان. شتو الكاس اللي كيلنا به قبيل الحليب والماء نفسو كيلو به، نديرو 5 كيسان. الاول، الثاني، الثالث، الرابع والخامس. نزيدوله الملح عينك هي ميزانك، يعني على حساب. ونحطو يتعجن حتى يتدلك ليه مليح. كي يتدلك ليه مليح نولي ليكم نقول لكم كيفاش غنديرو. فوالا، بعد ما حطيتها تعجن، هاي العجينه نتحصلوا عليها. ندهن يدي بشويه تاع الفرينه كيما قلت لكم باسكو العجينه راهي تلصق هكذا. نفرش شويه تاع فرينه في البلان طرافاي، ودوك نعاود نرجعها في البيتخا، نحيلها برك العجينه هذه
كامل ندير بتيت بول. ولي تشوف العجينه تاعها ما تشربش تزيد لها شويه حتى تحصل على العجينه. دوك نوري لكم كيفاش دايره. نزيد نرش شويه فارينه في البول تاع البيتران تاعي هكذا. ونجمل هادي ندير لها بتيت بول كما شفتوا راهي تلصق. بصح هذا هو السر نتاعها باش تجي الخبز تاعنا هشيش كالقطن. هكذا ونحطها تخمر. هنا الخميره تاعها لازم لها ساعه كومبلي. يعني هذه ناكد لكم عليها. نغسل يديا برك ونولي نفهمكم. فوالا كيما قلت لكم البنات هنايا نغطي عليها ونخليها ساعه كامله، لا زياده لا نقصان. قلت لكم ساعه باش من بعد نوري لكم كيفاش نشكلوها وباقي المكونات اللي مازالوا ما قلت لكمش عليهم باش كيفاش نطيبوها. نقول لكم برك روحوا وجدوا شويه تاع العسل والججلانيه والماء، وجدوا لي بلاطو تاعكم تاع الفوغ، ودوك نوري لكم كيفاش نشكلوها. والبنات نقول لكم هادو الوصفات كامله اللي راني ندير فيهم ونحط لكم في قناتي راني كاع دايرتهم وناجحين 100%. يعني مانيش ندير لكم برك. استناوني ما تروحوش بعيد تخمر ونولي لكم باش نكملوا الخبز السوري تاعنا. شوفوا البنات هنا بعد ما خليته ساعه شوفوا الحجم تاعو شحال ضعف. وعندي الججلانيه وعندي 2 كيسان تاع الماء اللي كيلت بهم الفارينه، راح نزيد لهم العسل. دوك تشوفوا كيفاش ندير. فوالا قلت لكم 2 كيسان تاع الماء اللي كيلت بهم، ندير حوالي نص كاس تاع العسل. هذا العسل اللي خدمته في الدار، لكم حوالي نص كاس. نخلط مليح العسل مع الماء. تقدروا تعوضوا بدبس الرمان. نحط هذا بجهه. دوك نجيب هذه ثاني نسحقها تاع البطاطا. دوك نجيب نحي نديكازي كاع داك لاباط نتاعي. نرش البلون طرافاي تاعي بالفارينه كما قلت لكم ديما استعملوا باش الفارينه تعاونكم. شوف العجينه وشحال خفيفه هايله. نحاول نحي كاع لاباط لي فيه نقيتها. لكم نحي لها لي غاز تاعها. نزيد شويه فارينه ودوكا هذه نقسمها على قداه المغصو نشوفوا شحال طيح لي الحبه. نقسمها دابا على 4 ومن بعد كل وحده نقسمها على 3.
صغيره نديرها غير على زوج. العجينه لازم تسيسوها فريمون باسكو راهي تلصق. ونديرها على شكل بولات هكذا. ونحطهم فوق التانه ولا فوق ان بابي كويسون حتى نكمل نكربع كاع هادو العجينه اللي عندي. فوالا البنات بعد ما كربعتهم كامل جاوني 8. دوك نقول لكم مرحله اخرى واش نديرو فيها. نبداو بالاولى اللي درت لها لا بروميير بول. سمحوا لي البنات اليوم راهي الهضره ما على باليش عليه بصح راهي لساني راه يتلهوث. تلفت ليا ندير لها هكذا. كما تشوف ونرجعها فوق البابي كويسون تاعنا ولا كما قلت لكم طرشونه. نزيد ندير الثانيه نديرهم كامل هكذا ومن بعد نولي لكم نزيد نقول لكم كيفاش نزيدو نديروا لها. انا دوك نكمل كاع بنفس الطريقه، ما نقدرش نصور لكم كل من الاول حتى لافين باش لا فيديو ما تجيكمش طويله نجموا تفرجوها ومن بعد نولي لكم نقول لكم كيفاش نديروا لها. انا بعد ما درتهم حرابش طوال نعاود نغطيهم ونحسبوا لهم 5 دقائق. نزيد نخليهم يريحوا 5 دقائق ونولي لكم. فوالا هنا بعد ما خليتهم 5 دقائق نروح نجيب اللوبله اللي درتها. كيما نعرفوا ديما نستعملوا اللوبله. واش راح نديروها؟ تبداي تكسلي فيها وتخبطي فيها هكذا وتكسلي تخبطي وتكسلي يعني من بعد تجيبيها من الوسط لازم يكونوا قد وتبداي ان شاء الله بارك وتبداي تدوري فيها هكذا ومن بعد نجيبها ونعاود نسكرها مع الداخل. لازم تسكروها مليحه فوالا ونحطها بجهه. نزيد ندير معكم واحد اخر. شوفوا البنات نخبطوها برك هكذا حتى تتكسل معنا هكذا. نجيبو في الوسط نديرو لها بين زوج ومن بعد نجيبو ندورو هكذا. نتمنى برك راهي واضحه معكم. ونعاود نسكرها هكذا. لازم هنا تغلقوها مليحه. نزيد ندير معكم واحده اخرى باش تبان لكم ونحطوها بجهه. شوفوا البنات قلت لكم هكذا نكسلوها هكذا نخبطوها برك فوالا ونجيبوها من الوسط. لازم تكون قد هكذا ومن بعد نجيبوها هنا منا ونبداو نهوتو فيها هكذا. شوف كيفاش تجيكم ونسكروا لها لي كوتي تاعها. لازم هنا تغلطيهم مليحه ونكملوا حتى نكملوا الحبيبات تاعنا ومن بعد نقول لكم واش نزيدو نديروا لها. هكا واش راح ندير نحكم ثاني نرجع ديما الاولى اللي بديت بها ندخلها في العسل والماء. لازم تغمسوها مليحه هكذا ونجيب نصفيها قطروها مليح من الماء وندخلها في الججلانيه ونبدا ندخل الججلانيه في لاباط في الججلانيه وندخلها مليح. وفي نفس الوقت سيو افتحوا شويه الخبزه تاعكم. شوفوا كيفاش تجي ونحطها في البلاطو تاعي. نزيد ندير معكم وحده قلت لكم نجيب
اللي بدينا بها، الاولين اللي بدينا بها نديروها في الماء والعسل. وما تخافوش راهي ما تجيكمش حلوه، تقدروا تاكلوها بالحوايج مالحين عادي. نقطروها مليح من الماء ونديرها في الججلانيه. تقدروا تعوضوا الججلانيه بالساندويتش. المهم لازم تتغمس مليح هكذا. في نفس الوقت راني ندير فيها، واني شوفوا كيفاش نديرها، نفتح فيها بشويه فوالا ونديرها في البلاطو تاعي. نزيد معكم الفخار باش باش تبان لكم واضحه، ويجي صدقوني يجي خبز يهبل. فوالا نصفيها نديرها في الججلانيه كما قلت لكم. نغمس فيها ونفتح في نفس الوقت. نديرها في البلاطو تاعي ونحطوها في الفوغ. كنت حطيت الفوغ تاعي يسخن على 200 درجه ونخليهم يطيبوا حتى نشوفهم تحمروا. دوك نوريكم ها كيفاش يجوني. انا دوك نكملهم كامل ونطيبهم ومن بعد نوريها لكم في طاوله الافطار ان شاء الله. هذا هو فطورنا تاع اليوم. درت الجبن البلدي، هاو لا ماسيدوان كيفاش درت لها. دوك نوري لكم الخبز تاعنا كيفاش جا. اليوم درت شربه فيرميسيل. دوك نشوفوا الخبز تاعنا كيفاش جا. مريم ديري التليفون دلوا، شوفوا كيفاش جا. شوف جا هشيش هايل. نتمنى ان شاء الله الوصفات اللي قدمت لكم اليوم يكونوا عجبكم واستفدتوا من الفكره نتاعي. نقول لكم صحه فطوركم وصحه سحوركم.